السلام عليكم وأهلا بكم أعزائي المشاهدين. لحظة تدمير أسلحة الناتو وأمريكا، الأسلحة التي أرسلتها بمليارات الدولارات وكانت منتظراها القوات الروسية. وبوتين طلع في تصريح بالأمس بيقول لك طحناها كالمكسرات. حتى يعني الكلمة دي معرفش بقى تترند ولا لأ. فهنا يعني الرئيس بوتين قال في لقاء يعني طحناها كالمكسرات، وقال لك احنا اي اسلحه هتيجي على اوكرانيا هنفتتها. زي ما انتم شايفين الطائره تتساقط، ملاحظه اسقاط الطائره التي ارسلتها، دي طائره عموديه ارسلتها يعني قوات الناتو وامريكا الى اوكرانيا، وهي في الطريق قبل وصولها سقطت، وسقطت مع دبابات. بس انا مش هجيب الفيديو كامل، يكفي لحظة سقوط الطائرة وكل الدبابات المتقدمة اللي وصلت اوكرانيا تقريبا كما قالت روسيا ان اغلبها او معظمها تم طحنها. واكد الرئيس الروسي في تصريحات خلال برنامج يعني الاحد اليوم على قناة روسيا 1 ان انظمة الدفاع الجوي الروسي دمرت الاسلحة الاوكرانية وطحنتها كالمكسرات، مؤكدا تدمير العشرات منها، وايضا اسلحة تم الاستيلاء عليها. هنجيب لكم فيديو ايضا عن الاستيلاء عن بعض الاسلحة التي كان يعني تم ارسالها. بعض الاسلحة يا جماعة بالكراتين بتاعتها لم تستخدم اطلاقا، ولم تطلق بها ضربة واحدة. ليه روسيا بتستولي على الاسلحة وبتدمر البعض وتستولي على البعض؟ لان الاوكرانيين ما عندهمش الشجاعة. حتى لما بياخدوا الاسلحة ما بيقدروش يستخدموها، من يعني هم عندهم الشجاعة وكل حاجة، ولكن القصف العنيف الروسي بيخليهم يتركوا الأسلحة ويهربوا. وكل واحد عمره غالي عليه، وكل واحد من حقه عمره يكون غالي عليه. ونتمنى السلامة للجميع، ونتمنى السلامة وتنتهي الحرب على خير. يبقى الاستيلاء على بعض الأسلحة وتدمير بعض الأسلحة. هذا فيديو قصير يعني ده يعني بيوريك ماذا يحدث لأسلحة الناتو وأسلحة أمريكا التي تم إرسالها إلى أوكرانيا. تحياتي، واشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. محدثكم ظريف الأديب.